كده، بص على جنب الشاشه باشا من هنا، وبص جنب الشاشه من هنا. بس ده مؤمن، يلا سلم على عمك يلا. دي السكرينه اللي ما بتبينش من الجنب. لا برنسس ده انت باصص من الجنب. دي السكرينه اللي لا معايا بتغمس. هتلاقي بتاكل هناك. انا عارف جاي الصبح قال لي ماشي فين؟ في بيرم. ايوه لا هو عادي دي هتعمل ما انا بحاول ايه الفرق. عايز احط ايه؟ لا بلاش انا عارف ان انت ليه يا ابني انت جايب لي بقى؟ ليه؟ حاسب كتفك بقى، حاسب كتفك. بس انا كل مره ما بتظبطش معايا بعد شغل. كل مره لا بس مش كسل، لا حلو. مش عارف انزله مصر جدا. هتاخد اقول لك تمشي ازاي والله. تطلع على الاستراد هنا تنزل يعني انت عدلتهم مش بكده مثلا بتاع 40 دقيقه اساسيه اوقات. بس هي الفكره بقى ان ايه، بس هم تعبانين مولع في اللعب يعني. بجد؟ يا عم هو يعني انا اللي مش بروح احسن منه. ما انا بقول لك. لما تجيب جون بلج الفيديو اللي بعده. لو جه جون بلج الفيديو اللي بعده. مفتك معايا عايز اطلع.